الدنيا على مواقع التواصل الاجتماعي مقلوب، قلبت قلب، كلياتها عم تحكي عن المناسف وعن دعم المناسف وعن داعمين المناسف. هلا انا مش جاي برر لك عن سويدا وكرم سويدا وكرم اهل سويدا، لانه هذا بيعرفوا الصغير قبل الكبير. هلا احنا بصراحة عم نسمع كثير، يعني من 2011 نحن لليوم بقصة المؤامرات والتخوين، هي مو جديد علينا يعني، بس قصة المناسف هي جديدة يعني، ما سمعناها قبل هيك. بس شيء حلو يعني، شيء حلو لما يوصل فيكم النقد او التخوين على منسف اللي هو اساسا ايقوني بسويدا من الكرم، يعني مش شيء جديد، فشيء منيح يعني. يعني احنا افلس. فرجوني كيف بيكون الجهاد هونيك امرائي يعني، واذا بعيدين، اذا شفتني بعيدين عليك معلمي، كمان في عندك الجولان خريب ترى، وفي عندك تركيا بالشمال، وفي امريكا بالشمال الشرقي. يا امراء، يا تاج راسنا وراس وراس اللي جابه، اهلي وناسي بشكركم منيح اللي قمتوا هالثوره، لكم شهر ويومين تقريبا بالثورة لعرفوا انه في محتل بالجولان. صباح الخير، كيفك يا غالي؟ كثر خيرنا. طيب شكرنا يا زلمة انتم النظام وجماعه الشبيحه والنبيحه، يعني لولا الثورة كنتوا فكرتوهم ولاد عمكم خيبيكم اللي بالجولان. بس تهداش هم، وصلت معلم، احنا عارفين هلا انتم شايفيننا معلم مصباح علاء الدين، كل واحد بأمنية براسه وعارف النظام بحياته مش راح يحقق له اياها بيطلبها منا. والله ما راح نقصر معكم يا اخي، بس يا اخي اذا نقول انه سمعنا منك يعني ورحنا حررنا جولان، بما انكم انتم مش قادرين تحرروه يعني لكم كذا 50 سنة، حررنا جولان، يعني جولان لليوم بعدهم معهم هويات سورية وكذا. بس شو مشان قرية الغجر اخي بالجولان؟ يعني وين بده يروحوا الجماعة؟ والله وين بده يروحوا؟ يعني ما عندك قلب انت اخي؟ شو مشان قرية الغجر؟ هذول اتصل فيهم حافظ الاسد شخصيا، قالوا لهم يا جماعة خذوا جنسيات، ها شو بيعملوا هذول؟ وين بتروح فيهم؟ ما عندكش قلب انت زي فيش احساس؟ وبالنسبة كمان لتركيا اخي، شو مشان لواء اسكندرو؟ يعني ما تجوش انتم 50 سنة اخي كل شيء مش قادرين تعملوه، وانتم 50 سنة تيجوا تطلبوه منا. هلا نحن اهلكم وناسكم، ابشروا يا زلمة، ولو ابشر يا زلمة، بس شوفت عينك يعني مشغولين اخي، نحن عندنا سيادة الرئيس بنسق حياة الغالي، مشغولين يعني، بس سقطناه بعيوني يا زلمة. بدك روح احرر لك لواء اسكندرون اللي شلتوه من الخريطة؟ ابشر يا زلمة. بدك احرر لك الجولان اللي محتل له شهر يومين بس، قبل 50 سنة كان مش محتل، عادي يا زلمة، انت اطلب وتمنى معلم، وانا عم بحاول احترمك شوية يعني، انت صدقت يا امراء. ونمس رموزكن مثل ما عم تمسوا رموزنا. نحن عم نمس رموزكم؟ نحن ما عم نمس رموزك، نحن عم نلمس رموزك معلم، لمس لحمسي يعني، في شيء بزعل، لحمسي لحمسي الله وكيلك. بالعكس يا زلمة، انت لو بتيجي لعندي على الفيس والله يمكن المتابعين شايفيني على الفيس معلم، بنيموا حدي، باخذه بجيبه، امبارح رحت بالسيارة جبته وجيت على البيت، عرفت يعني؟ والله معاملة احسن ما عملتوه انتم يا زلمة. بالعكس نحن عم نقدس رموزكم. هو مقلوبي لانه الدنيا مقلوبة الصراحة على المنسف بس، ولا هو قدره اكبر من هيك. انتم بدكن تجرونا مشان نحكي مثلكن هيك، ها بلش يحكي منطق، انتم بدكم تجرونا، اي والله بدنا نجركم، نجركم لمكان يعني يكون عايشين فيه كلنا كسوريين، تفهمنيش صح؟ انتم ضب لسانكين، لانه لسانكين عم بيجيبكم المسبة، فكع عينكي، ولك منسف منسف خرب مخكي، مطعمه 10000 اجباري. انتم منزعجين، طول عمركم تاكلوا المواطن، مش بس تاكلوا لقمة المواطن، تاكلوا للمواطن كله، يا امراءه، يا تاج راسه، يا داعسين على راسه، خلاص يا حبيبي روح هذا ونام، نام، عيب عليكي، بعدنا عم بقول عيب عليكي، طالما بيطلع واحد منكن بيجيب المسبة لاهله، وحياتكي ما تقربوا على سيادكين، لانه لو قربتوا على سيادكين والله لا تمسح فيكن الارض، انتم يلي ما تحكوا، ها احنا لسه ما قلنا يلا حيو، نحن اذا قلنا يلا حيو مشكلة، ها مشكلة، ايوه يعني ما اجتني حبكي واجت الاسعار وكذا، ما مع 5 فريرج 6 فريرج اذا كترت يعني، بالله ممكن بس هيك خروفين كذا بعتوا لنا يعني. والليل جاوبني وبكاني. انا عم بقول في شيء غلط يا اخي، في شيء ناقص يعني. بشار برهوم شو عمل؟ طلع قال انا بحب سيادة الرئيس، 3 ساعات لما تيجي الكهرباء، 3 ساعات الثانية لما تيجي الكهرباء بكره سيادة الرئيس، قام جاب لي 24. قلنا يا زلمة بدك 5 فريش، ابشر بعزك يا زلمة، اوف نحن قد وقدود، انا وقف شعر جسمي يا زلمة، تفرج تفرج، شعر ايدي وقف يا زلمة، عندي 5 فريش يا عيوني انت. الوضع والله الوضع كله صعب، اخي الوضع كله صعب، مش بس عليك، مش انتوا هيك بتقولوا؟ والله على الشعب السوري الوضع صعب، اخي ما تمشي لنا اياها هالمرة هي بلحم حمار، تمشي لنا اياها، اذا بتمشي لنا اياها كثر خيرك خير، ولكن علينا ما نسلخ لكم اياه ونبعث لكم اياه لحم مفروم ولحم مقطع. ما انت استنجدت فينا يا امرائي يا تاج راسي، استنجدت فينا انت، ابشر بعزك من يوم يوم السويد معلم نخوي وعز وكرامة، ابشر ما تمسوا رموزنا. ربك يا حافظ، تعال قل لي عم مس رموزك هلا، بست لك يا بوس يا زلمة. قل لي عم مس رموزك هلا، قل لي قل لي عم مس رموزك، قاعد عم بس لك اياه.